مساء الخير جمهورنا الرياضي، اهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من برنامج فوت بلوس على قناه البلاد. في عدد اليوم سنتحدث عن اقصاء اتحاد العاصمه من منافسه كأس زايد للانديه العربيه الابطال رغم فوزه ب2-0 على ملعب 5 جويلية امام ممثل الكره السودانيه المريخ السوداني الذي تأهل مستفيدا من فوزه العريض خلال مباراة الذهاب ب4-1. اتحاد العاصمة كان قريب من التأهل بعد تسجيله لهدفين، كان ينقصه هدف واحد. لم يفلح أجبال المدرب تيري فروجي في تجسيده خلال 90 دقيقة. سنتحدث عن هذا الموضوع ومواضيع أخرى تهم كرة القدم الجزائرية في عدد اليوم رفقة ضيفي الكريمين، ونستقبل لاعب دولي سابق رضا ماتام. أهلا بك رضا. مساء الخير متابعين فوت بلوس. شكرا لك. كما يحضر معنا زميلنا في القسم الرياضي يوسف مريبع. أهلا بك يوسف. مرحبا وليد وشكرا على الاستضافة. إذن كما قلنا مشاهدينا الكرام، موضوعنا اليوم موضوع الرئيسي سيكون حول إقصاء اتحاد العاصمة. نتابع هذا التقرير الذي يلخص لنا مجريات المواجهة وإقصاء الاتحاد. لنتابع. لا ريمونتادا أمام المريخ ولا تأهل سيحفظه التاريخ هو عنوان لإخفاق اتحاد العاصمة في عبور عقبة السودانيين الذين سيروا ببسالة كبيرة موقعة 5 جويلية وعادوا محملين بتأشيرة التأهل لربع نهائي الكأس العربية. اتحاد العاصمة وبقلب رجل واحد حاول بكل ما أوتي من قوة قلب الطاولة على المريخ والتأهل إلى ربع النهائي، فبعد ضغط رهيب فرضه أشبال تيري فروجي على دفاع المريخ تمكن أسامة شيتا من افتتاح مجال التهديف، هدف أعاد به الأمل لكتيبة سوستارا وجعلها تدخل غرف حفظ الملابس بمعنويات مرتفعة. وعلى خطى شوط المباراة الأول واصل رفقاء الحارس منصور ضغطهم وتمكنوا من مضاعفة النتيجة عن طريق وليد عرجي، هذا الهدف الذي أيقظ دفاع المريخ السوداني من سباته وجعله يدافع ببسالة كبيرة على تأشيرة التأهل. وفي الأنفاس الأخيرة من المباراة كثف لاعبو الاتحاد من هجماتهم وحاولوا الوصول لمرمى أمجد لكن دون جدوى، وكانت أبرز المحاولات قذفة المخضرم ربيع مفتاح في آخر دقائق الوقت بدل الضائع ليتأهل في نهاية المطاف المريخ السوداني للدور ربع النهائي من كأس زايد. أما اتحاد العاصمة فسيطوي صفحة المنافسات القارية وسيتفرغ للتحضير جيدا لكأس الجمهورية وتعبيد طريق التتويج بالبطولة الوطنية. إذن هكذا غادر اتحاد العاصمة منافسة كأس العربية التي توج بها سنة 2013. شكرا لزميل وليد حمدادو على هذا التقرير. رضا ماتام، نبدأ معك. يعني قبل المواجهة بعد انهزام الاتحاد ب4 أهداف ل1، الكل كان يقول مهمة صعبة، لكن لما بدأت المباراة وشفنا اتحاد العاصمة يسيطر بالطول والعرض ويخلق فرص وقدروا يسجلوا الهدف الأول قبل نهاية الشوط الأول، أنت تشوف باللي اتحاد العاصمة حيعاود يولي في النتيجة ويحقق التأهل في ميدانه 5 جويلية، لكن لم يحدث هذا للأسف. أنا نظن باللي الاتحاد العاصمة الإقصاء تاعو كان في السودان، فهمت؟ لأن تنهزم برباعية شيء صعيب جدا باش تولي في لو سكور. اتحاد العاصمة في المقابلة في 5 جويلية يعني زوراتي بوكو دوكازيون، اي سي انا بور موا يعني الحظ ما كانش حليف اتحاد العاصمة، خاصة الفرصة الأخيرة تاع المفتاح اون سكوند لا فان في السيمات تسرع اللاعب، كان يحطها راتير غوش، كان 3-0 ماشي غير في المفتاح، نقدر نقول اللاعبين كلهم كانوا يتسرعوا في الدقائق الاخيره. شفنا مزيان ويتفننوا في تضييع الفرص. هو شيء صعيب باش تخسر برباعيه كامله في هذاك كاتحاد العاصمه. وفاق سطيف الخساره تاعو في سطيف هي اللي خلاته. شفنا اللقاء الثاني يعني وين ادى مقابله جميله، ولكن بسيكولوجيكمون الخساره تاعك ثقل كبير باش يعني تولي في الريزولتا. هذه هي مقابله تاع كاس، سي اون اليميناسيون كيما يقول لك امير، باش ما تجرحهاش يعني بزاف، خاصه اقصاء في كاس افريقيا، اقصاء في كاس العرب، شيء مش من السهل.
نظن باللي الفريق هذا لازم يعاود يراجع اموره، وهناك بطوله، هناك كاس الجزائر، لازم يولي يعني يخمم بلوس على يعني الالقاب المحليه، وهذه هي اللي تخليه يزيد يشارك فهمت في الادوار القادمه ان شاء الله. شكرا لك رضا يوسف مربعي. يعني اتحاد العاصمه بعد ما اقسم بعد الاقصاء تاعو من كاس افريقيا، واحد ما يقدر يخفي باللي سطروا هدف تتويج بكاس زايد للانديه العربيه الابطال. اليوم اتحاد العاصمه ولا نتحدثوا على المدرب تيري فروجي، دخل هذه المباراه عنده منقوص، يعني كانوا خاصينه لاعبين. هل اليوم لو كان على الاقل نتكلموا على الهجوم، لو كان فيه اليوم لاعب إبارة، لو كان بالك قدر يترجم هذيك الفرص الاخيره الى اهداف؟ لكن وليد، لما تكون انت فريق كبير كاتحاد العاصمه ويلعب على عده جبهات، لازم تكون دكه البدلاء يعني تقريبا في نفس المستوى تاع اللاعبين الاساسيين. انت ما لعبلكش حارس اساسي، ما لعبلكش مهاجم اساسي، لازم يكون البديل في المستوى، لانه راك تلعب على 4 جبهات، وهذا الامر يعني دير له حسابه بدايه الموسم، ماشي حتى تقصى وتقول غاب المهاجم الاساسي وغاب الحارس وغاب المدافع. نظن انه ربما فريق اتحاد العاصمه منذ اقصائه من كاس افريقيا ربما معنويات اللاعبين نقصت، ودخل في حتى بعض المشاكل بين الطاقم الفني واللاعبين، مشاكل ربما انضباطيه هي ربما اثرت على الفريق، رغم انه في البطوله يعني المرتبه تاعو المركز مريح ويسيطر بالطول والعرض على البطوله، الا انه في المنافسه الافريقيه يعني نقولوا خساره كبيره للاتحاد انه يضيع تاهل امام منافس ما كانش هذاك المنافس يعني صعب جدا. المريخ السوداني منافس يعني يعني ما نقولوش متواضع، الا انه مستوى متقارب جدا مع الانديه الجزائريه، مع الاتحاد، خاصه اتحاد العاصمه راهو افضل نادي جزائري الان في البطوله، حتى منذ على ما اتذكر منذ موسمين كان تفوق على المريخ في كاس افريقيا سنه 2015 كان تفوق على المريخ في كاس افريقيا. نظن انه الاتحاد خساره كبيره انه يضيع منافستين في ظرف يعني وجيز، كاس الكاف وكاس العرب، والحوافز يعني ضيع على نفسه كذلك الحوافز الماليه اللي كان راح يتلقاهم. انا كما قلت لك باش تلعب منافسه قاريه لازم دير حسابك قبل بدايه الموسم انه يكون عندك دكه بدلاء تكون في المستوى، وما لازمش يكون الفريق يتاثر بغياب لاعب او اثنين، يعني خاصه لما يغادروك 3 ولا 2 لاعبين ما يكونش مشكل. رضا ماتام، المنافسه العربيه في النسخه الحاليه منافسه المستوى راهو عالي، يعني شوفوا انديه كبيره ما راهيش هذيك المنافسه اللي بالك نحقروها. اليوم اي فريق جزائري يدخل لازم يسطر هدف التتويج، خاصه كما قال يوسف مربعي من الجانب المالي، راح تدخل اموال كبيره تنعش بها الخزينه ديالك. لا، هي الفرق العربيه هي فرق يعني لا باس بها، وشفنا عده فرق فهمتني، سواء التونسيه والمصريه وفهمتني الخليجيه خاصه السعوديه. انا نظن باللي الفرق هذه راح تبعد في الهيكله تاع الفرق تاعها، فهمت، في كل دروس يعني اللي راهم يشوفوا فيهم الاجانب اللي راهم يلعبوا في البطولات تاعهم، مدربين، شفنا مدربين دي سود امريكان كبار، يعني مدربين اللي راهم خاصه في دول الخليج، الامكانيات الملاعب تاعهم فرق، يعني شفنا فرق يعني مهيكله احترافيا، يعني خاصه الاداره تاعهم، مانجمنت، كل اداره، يعني ناس اشتغلت وناس خدمت، ما خدمتش في الفوضى كما راهنا نخدموا احنا، خدموا بعقلانيه، سيطروا يعني على البطولات الخليجيه، انا شفناهم الفرق هذو، مما يدل باللي الكره العربيه في تحسن كبير يعني مقارنه بالفرق المغاربيه. نظن باللي ils nous ont donné يعني une vraie leçon de professionnalisme. شفنا فرق اللي يجيو لهنا، شفنا المريخ السوداني برك اخي، تشوف يعني امكانيات ما كانش، ولكن تشوف الاداره تاعهم، تشوف الهيكله تاعهم، فريق اللي موش رئيس هو اللي يعني اللي يتصرف في الفريق،
ولكن هناك اداره كامله هي اللي راهي على ذكر التسيير، يعني حتى مدرب نادي المريخ السوداني رغم التاهل يعني ما ضيعش الفرصه ووصل رساله للاداره لما يقول لك ماناش خالصين، يقول لك منذ 4 أشهر ماناش خالصين ورغم التاهل لو يعني يستمر الحال هكذا حيكون كلام اخر. لا ولكن يا اخي كي نشوفوا المريخ السوداني ونشوفوا السودان مقارنه بالجزائر، يعني الجزائر بلد غني، بلد فهمت اللي تاع فوتبول. شوف انا نتكلم لك على الدول الخليجيه خاصه، يعني التسيير تاعهم في هذيك في الدول الخليجيه وهذا ما تكلمنا عليه. كاين دي شامبيونا، سي دي شامبيونا تقدر تقارنهم اني فهمت اوروبيان فيزافي موش تكنيك، ولكن المظهر الملعب حتى اللاعبين اللي راهم يجيبوا نجوم عالميين راهم يلعبوا في البطولات الخليجيه. كزافيي في قطر يا اخي كل شيء. لا الناس راهي تشتغل والناس عندها فكر تاع احترافي موش فكره يعني تاع. طيب نزيدوا نشوفوا راي مدرب اتحاد العاصمه وتصريحاته خلال الندوه الصحفيه بعد هذا الاقصاء في ميكروفون الزميل عادل ياسف. Ce qu'on voulait, c'était gagner les demi-temps qui nous restaient. Donc ça a été fait. On a mis ce qu'on pouvait sur le terrain. C'est vrai, on s'est créé des occasions. Mais le football, c'est les mettre au fond. C'est dommage. Il y a manqué de brin de réussite. L'adversaire aussi a défendu. Voilà, donc c'est une déception la non-qualification. Mais le contenu est prometteur. Voilà, il faut continuer dans cette voie-là et forcer les choses dans la zone de finition. Cette affaire est une affaire d'un joueur, c'est pas l'affaire d'un club. Le club était engagé dans une... au moment où l'affaire éclate, le club est engagé dans une compétition importante. Donc tout était concentré sur cette compétition. Le reste, les affaires personnelles ne nous regardent pas. Nous, on est concentré par rapport à l'objectif d'un club. Et c'est ça la nécessité. Je rappelle qu'il n'était pas dans le groupe avant ces déclarations. C'est-à-dire quand j'ai fait mon groupe, il était quand il a fait ses déclarations, il n'était pas dans le groupe. J'ai fait mon groupe, il a fait ses déclarations après, voilà, un peu dans le timing. Je sais pas, moi je gère un groupe. Et dans un groupe, il y a des individus. Bon, après, l'entraîneur fait ses choix. Encore une fois, par rapport au physique, par rapport à la technique, par rapport à la tactique et aussi par rapport au mental. Voilà, il ne faut pas en faire un drame. Je pense que Chafaï est un joueur de l'USMA, il faut s'expliquer. Et puis voilà, il n'y a rien de dramatique. Nous, la concentration, c'était la préparation de ce match. إذا يستمر في مريبعي تيري فروجي يحاول يخفي التأثر تاعو بالإقصاء من هذه المنافسة، لكن هذا ما ينفيش باللي الإقصاء اتحاد العاصمة المنافسة العربية راح يأثر عليه على مستوى البطولة ولا كأس الجمهورية. نظن انه الاقصاء تاع اتحاد العاصمه تيري فروجي وقع في اخطاء في مباراه الذهاب، انك تخسر برباعيه لهدف واحد، وكأنه الاتحاد العاصمة فريق يعني تشوف وكأنه فريق عادي، فريق متواضع يعني يلعب مع المريخ السوداني كان سيطرة بالطول والعرض. نظن أنه حتى مباراة العودة في 5 جويلية كان اتحاد العاصمة كان قادر، ما كانتش مهمة مستحيلة يعني، خصوا هدف واحد والهدف الثاني سجلوه في دقيقة 60، كان مازال يعني أكثر من نصف ساعة على نهاية المباراة باش تسجل واحد. اللاعبين وقعوا في التسرع، وهذا ربما من الأخطاء اللي وقع فيها الطاقم الفني، هو تسيير مباراة الذهاب مش مباراة العودة. هي شفنا فريق معاكس تماما للمقابلة الثانية. حتى مباراة الذهاب رضا ما لو تسمح يعني اسمح لي فقط نقاطعك، شفنا اتحاد العاصمة خسر في مباراة الذهاب في الشوط الأول، يعني تم نحوسوا الكوتشينغ تاع المدرب. الشوط الثاني كان قادر يدار كيما سجلوا هدف واللي ساعدهم في مباراة امس، لو كان سجلوا هدفين لو كان اتحاد العاصمه راهو تاهل. يعني ما شفناش اللمسه تاع المدرب تيري فروجي على الاقل في الشوط الثاني خلال مباراه الذهاب. ولكن المدرب هو يمد لك خطه تنهجها، ولكن دور اللاعبين فوق الميدان. لكن الشوط الثاني دائما انا نعرف يقولوا شوط المدربين، وانت راك تعرف خير مني. شفنا الشوط الثاني في 5 جويلية عندما قحم مزيان، فهمت، كانت يعني المباراه دارت، ولات الضغط كان يجي، انا نشوفوا الضغط كان يجي من عند اللاعب يعني لو رومبلاسون. دونك سي ان كوتشينغ، فهمت، كونت اون في رونتري ندخلوا يعني اللاعب
ويمد هذا لك بالنسبه للمباراه امس، لكن بالنسبه لمباراه الذهاب اللي كانت هي اللي اقصت الاتحاد في مباراه الذهاب اللاعبين دخلوا باستهزاء، دخلوا وكانما فريق المريخ السوداني فهمت فريق ضعيف، كان عندهم ايضا الضغط تاع المباريات رضا ماتع. الاراده تاع اللاعبين تاع المريخ السوداني هي اللي دارت حتى نقص في التحضير النفسي من جانب الطاقم الفني. نقص في التحضير، كان فيه كثافه تاع مباريات البطوله، يعني اهداف كثيره في فتره زمنيه قصيره، يعني كان انهيار واضح للاعب الاتحاد العاصمه. ولكن انا نقول لك شيء اخر، ان اللاعب عندما يدخل لمباراه كره قدم لازم تدخل بإرادة وعزيمة. ما يكفيكش يعني الاسم تاع اتحاد العاصمة فيناليست كوب دافريك، هما دخلوا بالاسم يعني الكبير تاع اتحاد العاصمة، ولكن نساو رواحهم باللي في كرة القدم هي كل شيء ممكن، خاصة في بداية المقابلة عندما الخصم يعني لازم يستحس بك باللي تو بريزون في بدايه مقابله. لازم طيب رضا ماتع لما تحدث على نفسيه اللاعبين، اتحاد العاصمه اللي راهو الكل يقول ما عندوش مشاكل ماليه وراهو في المرتبه الاولى من البطوله، لكن لما نشوفوا تصريح اللاعب فاروق شافعي اللي تكلم عليه تيري فروجي في الندوه الصحفيه، كان صرح من قبل ويقول لك 10 شهور ما ديتش المستحقات تاعي، هذا يعني بلي حتى اتحاد العاصمه عنده مشكل تاع الاموال ومستحقات لاعبين، راهم بالك يسالوا ما داوش اموالهم، اكيد يخسر لك مباراة هكذا. والله أنا شيء يفاجئني عندما يعني نتحدثوا على فريق اتحاد العاصمة مسير من طرف رجل أعمال يعني هذاك. والله أنا هذا اندهشت في لي ديكلاراسيون تاع الشافعي، وهذا مما يدل يعني المرض اللي راهي فيه كرة القدم الجزائرية. عندما كنا نناديو بلا دي ان سي جي، عندما كنا في بدايه الموسم، عندما كنا نناديو يعني باداره لازم تسرح اللاعبين لي ديكلاراسيون. انا يا اخي شوف كل شيء يعني في غمض، يعني غامضه الحاله كومبليتمون، يعني يا اوكون يعني كليرتي، يا نشوفوا سبحان الله لاعبين اوروبيين نعرفوا لي سالير تاعهم، نعرفوا لي بريم سيناتور تاعهم، ولكن اللاعبين الجزائريين وكانما هي فهمتني حاجه لانه كلش تحت الطابله، حاجه يعني لا. ولكن هذه لي ديكلاراسيون كي تكون اراده يعني اداره قويه، اداره يعني واثقه من روحها. مو جو في دي ديكلاراسيون دو سالير دو مي جوار فيزافي دي زامبو، فهمت، فيزافي دو لاسيورونس، فيزافي ثاني المناصر. يا اخي راك تجي تلعب انت، انا نصرح بالاموال اللي راني خرجت للفريق، نصرح للمناصر، نصرح للراي العام، باش هكذا راك محطوط فتر. ولكن نخلصك موش 10 شهور 6 شهور 3 شهور ما نخلصكش. انا نظن باللي كي يكون لاعب محترف لازم يفو كي سوا بيي او موا كيما لو كونطرا تاعو. ولكن هذا لي سالير يعني اكزاجيري هذو، انا كون جيت لعاب نقبل يعني نخلص اقل هذاك، ولكن نخلص ونضمن الاموال اللي سينيت عليها كل شهر. ولكن يعني بهذا الاموال هذو لا يا طرو دو فلو في تفضل النقاش مفتوح. علامه الاستفهام الكبيره هو انه فاروق شافعي منذ 10 أشهر لم يتلقى المستحقات تاعو، الى انه كان ساكت، يعني ما هدرش ما تكلمش على كاين نقاش واحد اخر، ما تكلمش على هذا الامر الا بعد ان وقع له مشكل مع تيري فروجي ومع الاداره تاع الفريق، وراه موقف على التدريبات. نظن انه فيه استفهام، علامة استفهام كبيرة. علاش الشافعي ما تكلمش حتى وقع له مشكل مع الإدارة ومع تيري فروجي؟ ولا هل صح شافعي ما تلقاش هذا إلا شككنا في الكلام تاعو؟ هذا إذا صحيح واش قال شافعي ولا ماشي صحيح، هذه الإدارة الوحيدة اللي تقدر إدارة اتحاد العاصمة الوحيدة اللي تقدر لكن بين هذا وذاك يوسف مريبعي لا شاطرني الرأي، صحيح واش قال ولا ماشي صحيح ما تلقاش، نقدروا نقولوا باللي اتحاد العاصمة على من دون يعني كل الأندية الجزائرية الفريق الوحيد اللي يقدر يغلق على
الاصرار تاعو ما خرجوش. شفنا في كل الفرق يخسروا مباراه يقول لك ما خلصناش. اتحاد العاصمه يعني كاين اداره نقدر نقولوا اداره قويه قدرت تسيطر على الامور مالغري لي جوار ما خرجوش منعتهم من التصريحات. السيطره مؤقته الى متى يعني لو كان يبقى الوضع هكذا قادرين يخرجوا ها خرج الشافعي ها وقع لك مشكل في نصف البطوله في نصف البطوله راه مشكل. تقدر هذا المشكل ياثر عليك على يعني اداره الاتحاد الا حبت تمشي بعيد في البطوله ولا في كاس الجمهوريه لازم تسوي هذا المشكل قبل ما يكبر. يعني بدا من لاعب واحد قبل ما يلحق ويولي كيما الانديه واحده اخرى. هو المشكل مش في اتحاد العاصمه، المشكل هو في تسيير كل الفرق كيفاش رانا نشوفوا فيهم. نعطيك المشكل تاع الميركاتو هذا. انت كيفاش تجيب لي لاعبين يعني راح تنتدب لاعبين وراح تعطيهم 4 أشهر او 3 أشهر فهمت دافونس دو سالير، اي بي عندك دي جوار اللي ماهمش خالصين في الفريق ب3 أشهر او 4 أشهر ماهمش خالصين. كيفاش راح تفورمي لو جروب هذا؟ كيفاش راك دير لو جروب هذا؟ وبعض الاحيان اللاعبين جداد يديو اموال وابناء الفريق ما يخلصوش. يعني هناك اتحاد العاصمه منذ 10 أشهر ما تلقاوش المستحقات تاعهم ويتدربوا ويلعبوا مقابلات بصفه عاديه. علاش ما داروش اضراب ولا مشاو للجنه المنازعات ولا قدموا شكاوي لما تكون عنده اللاعب ولا تكون عنده ربما ثقه في الاداره ديالو؟ قوانين في صالحهم ما تنساش هذا الشيء. القانون في لما تروح تشكي ولا تقدم شكوى القانون في صالح اللاعب. يعني نظرا للمردود اتحاد العاصمه انا ما نظنش يعني 10 شهور ما ديش بالك ربما ما شككش في كلامه لكن فيه علامه استفهام. ولكن لو فوتبول بروفيسيونيل سي با سا. هذه مش كرة قدم محترفة. لا هذه بريئة. شوف كرة خاصة بالجزائر. شوف الاحتراف بريء من كل هذه المشاكل هذو اللي راهو يصرى فيهم. يعني ترى هل من فريق يعني في اوروبا وفي تاع اللي يمارسوا الاحتراف تاع الصح تكون هناك مشاكل كما هذو تاع ماليه ومشاكل. لان لما نبداو نقارنوا مع اوروبا رضا ما كنتش نحس كانه نتكلموا على رياضه غير كره القدم اللي نتكلموا عليها في الجزائر. ما نقارنوش مع اوروبا، نقارنوا مع الدول الخليجيه. بالك حنا نمارسوا رياضه اخرى مع الدول الخليجيه اللي رانا نلعبوا معهم يعني كاس العرب. كي نقارنوا مع الدول هذا الخارجيه نشوفوا التسيير تاعهم كيفاش. يا اخي القانون لازم يطبق بدون نعاودها ونزيد نقولها ونكررها، بدون لا دي ان سي جي لا ديريكسيون ناسيونال تفهم. طيب سؤال واحد ربما حنجاوبوا به على كلش. ما ينجحش لو بروفيسيوناليزم ما ينجحش. طيب رضا ماتم هل تشوف انت البطوله التونسيه خير من البطوله تاعنا؟ بجاوب واحد بكلمه واحده. لا انا ما نشوفش. يعني واش يخلي اللاعبين الجزائريين يمشي؟ معليش واش حاب نعرف انا واش اللي يخلي اللاعب الجزائري يروح البطوله التونسيه وما يقعدش في الجزائر؟ شوف يا اخي في البطوله التونسيه كاين 2 أو 3 فرق هما اللي راهم يسيطروا على البطوله هذه، لان عندهم من جيستيون صح بروفيسيونيل، ولكن هناك مشاكل في النادي الافريقي، هناك مشاكل كبار لان جا مسير فهمت وراح يسون كريز النادي الافريقي. انا ما نظنش لان شوف الجيري ستان غران بيي فهمتني بلد غني، ولكن هذا كل التسيير تاع الفرق هذه كيفيه التسيير تاع الفرق هي اللي خلات ان البطوله الجزائريه ضعيفه في المستوى هذا اللي راهنا فيه. كيفيه التسيير عندما تشوف مشاكل كما هذو اللاعبين مش خالصين وكانما شوف اللاعب ما يخممش على المباراه فهمت. نا با اون كونسونطراسيون تاع لو ماتش، تلقاه في لي فيستير افون الماتش يسكونسونطر على لاباي يقول لك انا ما خلصناش وهذاك نو با اون كونسونطراسيون فهمت. سي تري غراف. قبل ما نختموا البرنامج هل يمكن اليوم يوسف مريبعي نقيسوا مستوى البطوله انطلاقا من اقصاء اتحاد العاصمه اللي راهم مسيطر على الانديه الجزائريه البطوله الوطنيه في مرحله الذهاب، اليوم فشل في المنافسه الافريقيه، مش فشل في المنافسه العربيه، هل يمكن الحكم أن البطوله الجزائريه ضعيفه مستوى ضعيف جدا؟ لا هو يعني ما نكذبوش على بعضنا، البطوله الوطنيه مستوى متواضع جدا وهذا بشهاده الجميع، بشهاده الجزائريين نفسهم وبشهاده الاجانب اللي يجوا هنايا، الا انه يعني اقصاء اتحاد العاصمه ما راح تكون معيار يعني ضعف الانديه الجزائريه، لانه لو تشوف اتحاد العاصمه في المرتبه الاولى في البطوله اقصيه بينما مولوديه او امام منافس يعني اقل سهوله من منافس تاع مولوديه الجزائر اللي هو النصر السعودي بنجومه
والمولوديه راهي في المركز الخامس او السادس يعني في البطوله، وفازت على النصر السعودي ذهابا وايابا. نظن انه المعيار هذا تاع الاقصاء او التاهل، حتى وفاق سطيف لما فازت بالتشامبيونز ليج في 2014 ما كانتش البطوله ضعيفه. ماهوش هو معيار انه حتى وفاق سطيف فاز بالتشامبيونز ليج، ماهوش هو معيار انه البطوله الجزائريه قويه. شكرا لك. نظن انه فقط يوسف مريبعي، يعني خلاص وقت البرنامج، نخلو فقط الضيف ديالنا يزيد لنا كلمه اخيره. اتحاد العاصمه اللي راه متصدر البطوله بفارق كبير قادر بسهوله يطوي صفحه المشاكل ويتوج بلقب البطوله الوطنيه. انا نظن شوف لوبجيكتيف تاع لوسما سي جوي كوب دافريك، يرامني كوب دافريك، هذا هو يعني لوبجيكتيف نيميرو 1 تاع لوسما. ان شاء الله يفون ترافايي، وان شاء الله لما لا العام الجاي يزيدوا يعني يمشيوا في هذا الدوره هذه، وان شاء الله يكونوا يعني. شكرا لك رضا. عندي نداء برك السي محمد شعيب، لاعب دولي سابق، نقول له عنده كل المسانده من عند الرياضيين، لان يعني المكان اللي راح ليه ما كانوش هناك رياضيين يعني اللي يعرفوا هذه القيمه. لأنه اسم محمد شعيب غني عن كل التعريف، اسم كبير وفريق رائد القبه. هذا الناس هذو ما يعرفوش رائد القبه كيفاش كان. هذا الناس لا بليبار جاوا في لي زاني 90 وين الدوله الجزائريه كانت مهتمه باشغال اخرى. ان شاء الله رايحين يروحوا كما راهم ان شاء الله في هذه المده القصيره هذه، لان الدوله الجزائريه شاهدت ولاحظت باللي هناك خلل في الرياضه. ان شاء الله يكون تغيير نحو الافضل. هذه افضل كلمه نقدروا نختموا بها. شكرا لكم على الحضور مشاهدينا الكرام. نتمنى التوفيق لاتحاد العاصمه في باقي المنافسات ولكل ممثلي الانديه الجزائريه سواء افريقيا او عربيا. مشاهدينا الكرام، سهره طيبه على قناه البلاد ومتابعه طيبه لبقيه البرامج. في امان الله.